وصلت السيارة، تحركوا. انتبهي! بدنا البنت عايشة. أنا وراها، رح أمسكها. مين؟ خدمة التوصيل، في إلك طرد. شكراً. الو، اهلين ماما. شو بدي اقول لك، وصلني طرد. انت عندك فكره شو مناسبته يا ترى؟ بابا كالعاده عم بيرتب مكتبته القديمه ولقالي كتب رياضيات مهمه. ممتاز. هي أنا مو قطة، مفهوم؟ شو كان اسمك أنت؟ أندروشا، مزبوط أندروشا. اسمع لقلك، امبارح التقينا وتسلينا مع بعضنا وانتهينا. لا توترني لأني ما بحب هالأسلوب، ولا تفكر تتصل فيني، أوكي؟
مرحبا ميكا، بدي أعرفك عن حالي. أنا الخبير الأول ورئيس قسم المعلوماتية بالمخابرات. تقريباً نحن زملاء. كتير شوبون. حسب معلوماتي رح يجوا ياخدوكي بعد ساعة تقريباً. رح ياخدوكي على مكان يعتبر جنة بالنسبة لهذا المكان. بس أنا متفائل لأنه في احتمال نوصل لاتفاق قبل. بظن إنك كالعادة مو مهتمة إنه نحن ممكن نوصل لحل مشترك. خلينا نبلش من الأول. بدي أسألك بداية، ليش بدهم ينقلوكي؟ والشي الثاني المهم، امبارح صار في حالة طوارئ بخصوص وجودك هون. قواعدنا صارمة كتير. أولا ممنوع وجود موبايلك معك أو جنبك. هاي القاعدة انكسرت امبارح بطريقة وقحة. صار عندك مجال توصلي للإنترنت لكم دقيقة، وبحالتك الكم دقيقة هو وقت طويل. ما بنعرف مع مين تواصلتي، لأنه على التليفون يلي كان معك ما ضل أثر لشي. مشان هيك بقترح عليكي تتعاوني وتقولي لنا وين خبيتي المعلومات يلي سرقتيها، وبدال جهنم يلي عايشة فيها هون رح ننقلك لمكان مريح كتير. وهلأ شو بتختاري؟ جهنم ولا الجنة؟ جهنم سيئة كتير، مو هيك؟ ايه، بالنسبة للعالم يلي مثلك يلي ما بيشبهوا حدا. وإذا وافقت أتعاون معكم شو بيصير؟ رح ننقلك على الإقامة الجبرية. ممتاز، بس مو مهتمة كتير بالحقيقة. جد؟ لأنكم عم تشتغلوا على النمط القديم. واضح إنكم متعودين على الهاكرز يلي بيخافوا على حالهم وببساطة بتكسروهم، أو أنتوا هيك بتفكروا. شو بتفرقي عنهم؟ خبريني. بفرق كتير، لأني مو مثلهم، ما بتقدروا تكسروني. أنا ميكا، والناس يلي مثلك لا بشوفهم ولا بعبرهم. آسف. يلا يا شباب يلا، رح تشوفوا توازن بأمركم ما شفتوا مثله. يلا جاهزين؟ ركزوا معي لأنه رح تشوفوا عرض بجنة. موبايلاتكم جاهزة؟ الكل يصورني. يلا 1 2 لك رجع لورا أنت. يلا خلصنا. لمحلاتكم الكل، صباح الخير. اسمي ماكسيم، أنا أستاذ مادة الرياضيات الجديد. صباح النور، بس خليني على القليلة وارجيهم العرض تبعي. يلا شباب رح ساويه بسرعة لأنه الأستاذ عم يستنانا. 1 2 هي رح تضل معي لمحلك. شباب تفضلوا. درسنا اليوم هو متعددة الحدود. شو هي؟ يا شباب هذا الموضوع مهم كتير. ايه مهم كتير كتير كتير، ورح يجي بالامتحان تبعكم. يلا يا شباب يلا. اسمعوا مني، هذا الدرس كتير مهم. يلا يا شباب. اوكي روق شوي، كتير روق. مهم الدرس. خلينا نساوي اتفاق سلمي بيناتنا. موافقين على هذا الحكي؟ دقيقة، أنا عندي اقتراح تاني. شو رأيك تعرض بدالي؟ شو؟ مثل ما سمعت. مو الأستاذ الجديد لازم يتقرب من طلابه؟ إنك تكون أستاذ شغلة مو سهلة نهائياً. لازم تصدق أنت أول واحد وتقتنع بحقيقة إنك أستاذ. الطلاب بهذا العمر أصعب امتحان لإلك. إذا حسوك كذاب راحت عليك، وإذا فقدت ثقتهم فقدت غطائك. الكل رح يصدقك إذا صدقوك الطلاب.
صار لي 10 سنين ما جربتها، من الأول عرفتك خويف. بس إذا شفنا الموضوع بشكل منطقي بقدر حاول. عنا هون لوح مع كم دولاب. الشيء الرئيسي هو وزن الجسم وقوة الجاذبية، ووزن جسمي كتير بعرفه منيح. خلص مو ضروري أستاذ، بلا ما توقع. كنت عم بمزح معك، ما دخلني إذا صار لك شي. تسارع السقوط الحر نفسه بالنسبة إلي وللوح، والباقي إحداثيات. ما بوعدكم بعرض رهيب بس ما رح موت. كتير فاجأني بصراحة. وهلأ نرجع للدرس. عندكم فكرة عن المهمة الجاية؟ مثل العادة، عملية نقل مجرم خطير جدا من سجن لسجن تاني. هو هيك، مع فرق واحد وبسيط، ويلي هو البنت يلي رح تنقلوها مو مجرمة عادية، هي مجرمة خطيرة ومحترفة جدا. هي الأخطر بين الهاكرز. المجرمة يلي عم نحكي عنها معروفة باسم ميكا إكس إل. قبل 6 شهور من هلأ عملت عملية خطيرة، اخترقت نظام المخابرات العام السري يلي ما حدا بيعرف أصلاً إنه موجود. نحن كنا بنعتبر إنه هالعملية مستحيل تصير، قامت صارت ومن هكر مو عادي. لو كانت هكر عادي كانت سرقت يلي بدها إياه وهربت، بس ميكا حالة نادرة الوجود، بدها تسرق كل شي وبأسلوبها. كانت عم تنسخ المعلومات لعدة ساعات قبل ما نوصلها، والمطلوب من كل المجموعة نقدر نعرف حجم المعلومات السرية اللي سرقتها. كيف قبضتوا عليها سيدي؟ المجتمع يلي بيسموه رابطة الهاكرز هو وكر أفاعي. فسد عنا واحد من جماعتها، واحد على ما يبدو أهم منا بكتير. بصراحة لهلأ ما قدرنا نعرف هوية يلي عمل هيك. مو بس الهاكرز بدهم يوصلوا لميكا، والقاتلين الحقيقيين كمان يلي بدهم يسرقوها وبيعرفوا كيف يقتلوها بدون ما حدا يحس على حدا. عادي، انتوا قدام شر حقيقي. هدول الناس إن كانوا بالسجن أو برا السجن بيقدروا يمشوا مصالحهم، جيشهم كبير وهذا سلاحهم ومصدر قوتهم. ممنوع لو حتى ثانية واحدة ترتاحوا، حتى لو حسيتوا إنه الوضع طبيعي، لأنه ما رح يكون هيك. امبارح قدرت تتصل بالإنترنت، وهي حالة طارئة وغريبة ما نقدر نتخيل أسوأ منها. كان أسهل لو وصلت للسلاح مثلا، بيبقى علينا نحذر شو قدرت تساوي ومع مين تواصلت.
ولشو خططت. نحن قبضنا عليها بس لهلأ ما قدرنا نحل المشكلة الرئيسية. ما رجعنا المعلومات المسروقة من قبلها. يلي سرقته عبارة عن قنبلة موقوتة، وهي القنبلة بلشت بالعد التنازلي، وفي كتير ناس بدهم يوصلوا للمعلومات السرية بأي ثمن. وميكا بتعرف هذا الحكي. بإشارة واحدة من إيدها كل يلي بدهم يشتروا بصيروا تحت رجليها. هذا النوع من الناس ما في شي بالدنيا بيوقفوا عن تنفيذ أهدافه. المهم يحرروها لتبيع اللي سرقته مننا. مشان هيك عملية نقلها لازم تتم بسرية تامة. وهلأ نتائج آخر امتحان ساويتلكن يا 5 رسوب، 4 مقبول، واسم 1 جيد وبالزور. أسئلتكن؟ تفضلي، شو سؤالك مع إنك رسوب؟ أنسي أنا لازم. شو أنتي لازم؟ أنسي أنا لازم قلك الشي اللي ما حدا من رفقاتي قدران إنه يقوله. شو؟ تفضلي حبيبتي، خير قولي. إنه أنتي. أنا؟ شو بني أحكي، خلصيني. أنتي شريرة، عم تضغطي علينا وكأنك دبابة، بهمك إنه ترسبينا وبس، علاماتنا سيئة، حاسين إنك أنتي مؤانسة وعم تمثلي علينا، مستحيل إنك تكوني أنتي بتحبينا. ليش هيك؟ نحن شو عملنا لك؟ كوني جدية بالقناع يلي اخترتيه كغطاء وإلا بيسقط. انت لازم توصلي لمرحلة إقناعهم لحتى يقدروا يصدقوكي ويوثقوا فيكي. إقناع الطلاب هو الامتحان الأكبر لإلك. إذا حسوا إنه في شي مزيف ما عاد يصدقوكي بحياتهم كلها. الكل رح يصدقك إذا صدقوكي الطلاب. أنسي أنا، وأخيراً لقيتك، كنا عم ندور عليكي. بدنا نعتذر منك. صدقيني ما كان قصدي. أرجوكي ممكن تقبلي اعتذاري منك؟ وبدي ترجعي تكملي لنا الدرس. ولا يهمكن، مو زعلانة منكن. روحوا على الصف، أنا شوي وبلحقكن. يلا. حاضر. يلا أمشوا. كيف الوضع عندكم؟ الوضع ممتاز، هدوء كتير، ما في حركة. ايه انتبهوا، قال هدوء قال.
شو صار؟ ليش وقفتوا؟ في قدامنا مدينة وعن نامر بالابتعاد عن الأماكن المزدحمة، في عنا مجال ندور حواليها. دور لشوف أوام وانت الحقهم. ليش وقفت؟ شبكون ليش وقفتوا؟ قال بدها تنزل. لك ما بيهمني شو بدها، أنا عم أقول لك لا توقف، اتحرك. بس دقيقتين. لا هاد أمر، لا امشي، لا تسمح لا تنزل. شو عم بصير معكم؟ بتسلوا لأوامري، أنا قلت لكم لا. وطي صوتك ولا تتحرك. شو عم بصير؟ لك مين انتو؟ انتبهوا، وقفوا السائق. لك انتو شلون بتقتلوه؟ شو جنيتوا؟ وهلأ شو؟ حاسبوكم؟ منيح، بقي عليكم تحاسبوني أنا. طول الطريق عم فكر بعرضك، قررت إني وافق عليه. يعني رح خبرك شو عملت بهالكم دقيقة يلي اتصلتهم بالنت. مو هذا اللي بدك إياه؟ حكيت مع رفقاتي وطلبت منهم المساعدة. شايف بعينك قديش عندي رفقات. أرجوكي ميكا، أرجوكي لا تقتليني. كنت عم بعمل شغلي وبس. تنظيم الأمور التانية مو صعب علي مثل ما بتعرفوا كلكم. أنا اللي كتبت الأمر الرسمي بنقلي، وأنا اللي أعطيت الأوامر كيف يتم نقلي. أنا اللي ساويت كل شي. مبسوط هلأ؟ بستاهل مكافأة. هلأ صار دورك لتجرب حظك. لوين تروح؟ على الجنة؟ ولا تروح على جهنم لتشوفني هنيك؟ ميكا لا تقتليني. تعرف رح ألعب لعبة حلوة. أنت بتحزر بأي إيد المسدس وأنا بأوسك. وفيني أوسك هلأ بأرضك بدون ما نلعب. لعاب، يلا سليني شوي. يلا بأنو إيد احكي. باليمين. برافو عليك، حذرت. كيف المدرسة؟ طبيعية، بس كأني حاسة إنه البنات ما بيحبوني. بصراحة مو إحساس، متأكدة إنهم هيك. المهم إنه ما في مهرب من علم الأحياء، بعدين رح يشكروني. ما فكرتي إنك تكوني مرنة معهم أكتر؟ ما بعتقد أقدر غير المود يلي اخترعته. أنا الآنسة الشريرة. يلي صار بهامبورغ إيجابي بخصوص شغلكم أنت ومكسيم.
بتعرف إني كنت بقدر أشتغل لحالي. شو هالثقة هي؟ أنا مو بحاجة لمربية أطفال. وإذا سألتك بوضوح شو تقييمك لإله؟ يمكن هو ما يكون سيء، بس أنا ما بحب الشراكة. ليكي آنا، كل تجاربنا بالدنيا في إلها مرة أولى. أنا بعمري كله ما توقعته يقول كلمة منيحة. شو جاي تساوي هون؟ أنت ناقصني؟ إجا بناء على طلبي. شو لهالدرجة معتبرتيني شخص مو مهم؟ معتبرتك زيادة عدد. أنتوا على شو ناويين؟ أنا عندي اكتفاء ذاتي. أنت بتمك قلت لي إني لاعب فردي. وقلت له نفس الشيء لمكسيم كمان. الشغلات الروتينية اتركها لغيرنا. هي نحن رواق مع بعضنا. لك شو هي مع بعضنا؟ قال مع بعضنا، ناقص تجوزوني انت وياه. ليش لا؟ الحقيقة إذا فكرنا عن جد لا تفكروا، لأني قررت الزواج والعيلة بيثيروا شك أقل، صح؟ بفهم إنه الواحد لازم يتعود على التغييرات بحياته، بس للأسف هالمرة عدونا الحقيقي هو الوقت. أنا آسف آنا، الحقيقة ما كان عندي حل أسرع من هاد. تفضلوا تعرفوا، هذا هدفكم الجديد. بتذكر شفتها على التلفزيون، مو نفس البنت يلي هكرت السيرفر تبع المخابرات؟ ايه مو سجنتوها؟ صح، أخيراً انقبض عليها وهي قضت كم شهر بالسجن. وين المشكلة معناتها؟ المشكلة إنه هربت اليوم. استخدمت المعلومات السرية وجهزت أمر بنقلها ونبهت رفقاتها يلي ساعدوها طبعاً، وقدروا يتخفوا بين المرافقين وبدون أي أثر. وبعدين؟ حالياً عنا شيء بسيط ووحيد لنتمسك فيه. الوقت اللي كانت فيه على الانترنت للأسف كانوا كم دقيقة مو أكتر. وانتوا ما قدرتوا تعرفوا مع مين تواصلت؟ هاي البنت ما بتترك وراها أي أثر. أكيد نحن دورنا وتحققنا من كل الاتصالات السابقة. بالوقت اللي كانت أونلاين كان في عدة أسماء متصلين وكلهم من المستوى المعروف لإلنا والهام. أول واحد بأستراليا، والتاني بموسكو، والثالث ببلجيكا. أول اثنين بيناتهم مراقبين، أما الثالث لإلكم، من نصيبكم أنتو. هالمرة الهدف شخص مشهور جدا، مشهور أكتر شي بين جماعة الهاكرز، مستر بلاستر. إذا كانت ميكا رقم 1 فهو قريب منا وكتير كمان، مصنف من 10 الأوائل، ومن الجهة القانونية هو نظيف بشكل غريب، مو تارك وراء أي أثر، والأكيد إنه مشكوك فيه بجرائم اقتحام كتيرة، بس لهلأ ما في أي دليل عليه. هذا بالإضافة لأنه معاق، ورسمياً ما حدا قدر يثبت عليه التهمة اللي سواها، مع إنه الكل متأكد. معاق؟ إيه، بس الحقيقة مو تارك هالموضوع يأثر، وقته موزع بين إنه يكون ورا شاشة الكمبيوتر أو عند الدكتور. جدي هالشاب. نحن لهلأ مو متأكدين إذا تواصل مع ميكا أو لا، بس الأكيد إنه كان أونلاين بنفس الوقت اللي هي كانت فيه. أكيد بيعرفوا بعض لأنه اثنيناتهم من نفس المنظومة الهكرية. لكون دقيق، عنا هكرين أسطوريين.
مشان هيك لازم تتأكدوا منه. طيب رح نتأكد. عن جد ما بعرف ليش هالقد عاجبني منظركم مع بعض. على جد؟ فكرة مو بس أنا، واضح إني عم أعك كتير. خلينا بموضوعنا. بهاي المهمة الوقت ضدكم مع كل أسف، لأنه حاليا ميكا بتكون عم تدور على زبون للمعلومات. إذا صار وقدرت تبيع كل التفاصيل يلي قدرت تسرقها، فاعتبروا كل شي انتهى، لأنه أمن الدولة تهدد. ولا حركة. جرب لفجر راسك. مين انت؟ بدك الصراحة؟ توقعت الاستقبال يكون أحلى من هيك بكتير. يلا شو ناطر؟ اوكي. ايه شو قررت؟ كنت عم بحسب. ايه خليك عم تحسب. طلعي، بتلاقي هون كل شي طلبتيه.
مو موجود بالخدمة. نعم. شو قلتي؟ ميكا ناوية ترد ديونها. ولك مو بس مبسوط، أنا مبتهج كتير. رح كون هنيك بعد ساعتين. اتفقنا. سمعت؟ ميكا مستعدة ترد الدين. قديش جدبة. تعرف شو تساوي؟ شو هاد؟ من مين هاي البنت؟ شو جاية تساوي هون؟ اليوم ما عنا مواعيد بالمرة. شو جابها لهون؟ شو هاد؟ مين هاد؟ شو عم بيساوي؟ ولك هذا عم بيكسر كل الكاميرات. تعرفوا شي؟ لا. معقول اجوا لحتى ياخذوني؟ مثل ما اخذوا ميكا؟ انا ما راح اسمح لهم، مستحيل خليهم ياخذوني. روح ساوي شي. اركض. انا ما راح اطوش بهدوء. مين هدول يا ترى؟ ما بعرف. أنا لازم أعرف أتصرف. فوتوا خلصوني بقى. فوت لجوا. وأنت كمان. بدك شي تاني؟ كنت مسيطر على الوضع. ايه لاحظت. لفوق. هذا هو.
أنا مستعدة أبيع البضاعة. لازم عاينة بالأول. بقدر أهديكي عميل روسي ببرلين. رح استلم وبعد ساعة واحدة بخبرك. اتفقنا. كيف الوضع؟ ضيعتي شيء؟ كل شي بمحله. عرف لي بلاستر وين بيكون لأنه بدي حاسبه. خير، شبكن؟ ليش هيك عم تطلعوا فيني؟ ما سويت لكم شيء. أكيد انتوا فهمانين غلط. ضحايا أنا وهو. عم قلكن قبل ساعة اثنين مقنعين اجوا ربطوني لإلي وضربوا لإله على راسه. يا لطيف، سرقوا كل مصرياتنا كلها، ما تركوا لنا شيء. اللي هذا بيكون رفيقك؟ مو رفيقي، لا، هذا أخي. هذا بيعطيني إبر مشان ما أمرض وموت. هو عم ينقذ حياتي لأنه وفي. أنا مريض مرض قاتل ومعي تقرير طبي إذا مالكم مصدقين. المهم تصدقوني أنت واللعيبة يلي هنيك. أخوك حاول يقتلني، برأيك هذا سلوك طبيعي يا بني آدم؟ لا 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 لا، أكيد مو طبيعي، بس هو جن بعد ما ضربوه على راسه، أغمي عليه وبعدين صحي وصار يلحق الأشرار. أول ما شافكن اتلبك وضاج، فكركن هدنك لأنه. اسألوا إذا بدكن أنا شو دخلني، أنا ما عملت لكم شيء. بهنيك، برافو. شو بدك؟ انت اليوم كتير محظوظ. كيف محظوظ؟ شلون يعني محظوظ؟ أنا مالي محظوظ وعندي حساسية دائمة وأنا مريض وبتلبك. شو بدكن فيني؟ أنا ما سويت شيء. انت محظوظ لأنه نحن هون مو مشانك انت. لهلأ مو لازمنا بشي ولا بأي شي، لا انت ولا هالحيط. هذا مو حيط، هذا أخي وأعز. ما بتفرق كتير. رح أسألك سؤال واحد، وإذا جاوبت بسرعة بدون كل هاللعي، وعلى حسب الجواب يلي رح اسمعه بتركك أو لا. ميكا. شبه ميكا. ميكا رفيقتك وينها؟ مو رفيقتي، وبعدين هي مسجونة. يعني ما حكت معك؟ ولا طلبت منك تساعدها؟ معقول؟ هذا شبو ليش هيك عم بيطلع فيني؟ قل له لا يطلع فيني هيك، قل له يبعد، الله يخليك. عم يراقبك إذا عم تكذب ولا لا. أنا ما حدا يراقبني، ممنوع حدا يراقبني ولا بأي شكل. أعصابي انهارت وماني مستقر نفسيا يا جماعة، وممكن حالتي تشتد بأي لحظة. معناتها أنت ما شفتها؟ لا. أكيد. أكيد. ولا حتى على الكمبيوتر؟ كمبيوتر؟ أي كمبيوتر؟ أنا ما عندي كمبيوتر. الدكتور منعني من إنه يكون عندي كمبيوتر لأنه بيرفع لي ضغطي. ليك بلشت ولي اجت عم شوف دوائر بيضة. وينو دور ابو؟ ما لنا شغل هون معلم، هذا غبي وما بيعرف شي. معقول يكون صدق انه صدقنا العلاج؟ هيك حسيت. كم جهاز تنصت قدرت تحط؟ 6. مناح، بيساعدونا حاليا. نمشي، يلا يلا، لازم نمشي قبل ما يفكروا ويرجعوا لعنا. عم يحكوا علينا. انت ليش عم تتقلب هيك؟ خلصني بقى، خلصني، ميكا عم تستنانا. تأكدتوا؟ ايه، تأكدنا من المعلومات. تاخدوهم رح تتفاجئي قديش لسه عندي معلومات. المطلوب 50 مليون يورو. فكري. كتير هيك، دوري على حدا تاني يشتري. ارجعي فكري، عم بستناكي. منلتقي ومنحكي أكتر. بس أنا ما معي كتير وقت. بدي وقت لفكر بالموضوع.
إذا تأخرتي رح ألغي الصفقة. أنا بطريقي لعندك. أنا بس نفسي أفهم كيف قدروا يوصلوا لنا، كيف؟ يلا تحرك خلصني، الحقني، تعال نشوف شو آخرتها. لا تخافي، حطيت بسيارته جهاز تتبع. فتح عيونك منيح، ماني مطمن. ميكا، ميكا، وأخيرا شفتك. كتير مبسوط لأني شفتك برات السجن. انت منيحة حبيبتي؟ ما بتتصوري قديش كنا مرعوبين لحتى يرجع كل شي تمام، بس هلأ قرقت كله رجع رواق. شلون صار هيك؟ كيف كنتي وقتها على النت؟ بوقتها لو ما لقيت الرسالة كنا تورطنا. وفي عنا مشكلة تانية، لازم نعرف مين الخاين اللي سلمك للشرطة. كنت عم تقلي شي؟ كنت عم قول إنه رابطة الهاكرز ما بيخفى عليها مين الخاين. نحن شو عم نساوي هون؟ أنا بعمل صفقاتي هون هدوء وما حدا رح يضايقنا. هون في نظام تحكم ممتاز. طلع 1 2 3 بوم. الابواب أنا اللي عم سكرها. بوم. وحالياً عم عطل أجهزة المراقبة. بظن لازم نضيف بوم كمان حتى كل شي يزبط. شو رأيك نضيف شوية إضاءة؟ أوه حلو كتير. شو كأنه معك مرافقة؟ هذا مو مرافقة ولا شي، هذا رفيقي والدكتور اللي بيساعدني اوعى تكون خايف مني. لا لا لا، شلون يعني خايف منك؟ معقول؟ فكرت. لك شو سويتي؟ ميكا! شو أعمل؟ بدي أحكي معك بشوية خصوصية. بتقومي بتقتلي هيك؟ شو ذنبه؟ ما سوى لك شي؟ ذنبه إنه المرافق تبعك. بصراحة ما توقعتك إنك تكون خايف مني كل هالقد. طلبت شوفك لحاسبك بما إنك ساعدتني. لولاك ما كنت هلأ برات السجن. ما كان معي غير دقايق قليلة على النت، وأنت الوحيد يلي كنت أونلاين. شي بيضحك ما هيك؟ مو هيك متعودين؟ أنا ساعدتك، شو اللي بيضحك بالموضوع؟ يلي بيضحك إنك تقرر تلجأ لنفس الشخص الواطي يلي غلط وفكر يخون ميكا. كمان هذا علموك اياه بالمكتب؟ لا، بطفولتي. انت واحد ندل وعديم الوفا. بحياتك ما قدرت تتقبل فكرة اني احسن منك. عم بحكي صح؟ قررت انك تخونني، سلمتني بشطارة وما حدا كشفك لا جماعتنا ولا الشرطة. مو هيك ميكا،
انت فهمان الموضوع بطريقة كتير غلط، ومعك حق تتوتري، بس مو لدرجة انك تشكي بوفائي لإلك. شلون خطر لك اني عم خونك؟ المكان يلي أخدوني منه ما حدا بيعرفه غيرك، فسر لي هالشي. أنا؟ لما هكرت المخابرات لقيت حالي بالمرتبة الأولى بين الهاكرز، ومو أي حدا بيقدر يساويها إلا اللي ما بيخافوا ولا بيعرفوا الخسارة. أما الصغار الباقيين ما بيضل عندهم غير شي واحد يساووه، إنهم يسرقوا البنوك البسيطة. وطبعاً الغيرة بتاخد حقها من العقل. الغيرة مثل الدودة يلي بتاكل التفاحة من جواتها. كان عندي فضول أعرف مين أول واحد رح يخونني، مين اللي ما رح يتحمل نجاحي. ما كنت متأكدة 100% مين ممكن يكون. قمت خلقت حوالي كم إشاعة ونصبت له للغبي شوية فخاخ، وليكو إجا لقدامي ولحالنا هلأ. شو رح أستفيد؟ قبل ما تتهميني فكري منيح. مو هلأ قلت لك الغيرة. أنت كنت دائما الأول وأنا طلعت بوشك، صح؟ أنا اللي ساعدك لحتى تهربي. أنا اللي خبرت الزعيم وجماعته لحتى ينقذوكي لما كنتي بالسجن. ولك إذا بدي خونك ليش من الأول لحتى ساعدك؟ جاوبيني. كنت بتعرف إني رح أكشفك. كنت بدك تساوي كل شي بهدوء مشان ما حدا يعرف كيف المايسترو بيخون جماعته. ميكا، بالأول خليني أشرح لك شيء. الخاين ليكو هون. هو بيستاهل يموت. الشرطة اجوا وحققوا معي وفرضوا علي غصب عني، حطوا له هذا الشاب لحتى يضل عم بيراقبني على طول. انت بتعرفي قديش شاطرين بزرع رجالهم بيناتنا. انت بتعرفيني ميكا، شلون نسيتي اني عايش على الدواء؟ ما قدرت قاوم، ضعفت. بجيبته في ورقة، شوفي يا ميكا رح تشرح لك كل شيء، قريها لحتى تفهمي كل شيء. ليك بجيبته، شوفيها. لأنك واحد واطي. اوعك تتحركي. ارمي المسدس. ما حذرتي. ارميه على الأرض لشوف. وهلأ التليفون. ليش مو بيحق لي ساوي مكالمة وحدة؟ حطي التليفون على الأرض. شو رأيك نلعب لعبة ونتسلى أنا وياكي؟ ما عم بقدر شوف شيء. ولا حتى أنا عم شوف شيء. شو رح نساوي؟ ولا صوت. اهدي. ليكن ورا السيارة. هن اثنين، انت لفي من اليسار وانا من اليمين. شو صار معك؟ عم شغل الكهرباء، انت شو صار معك؟ مين هاد؟ حضرته. خسارة، كنا استفدنا منه كشاهد. بس كأنه ما في دم. وأنا كمان عم بتطلع وقول إمتى رح يمل من التسطيح. عم تسمعني ما؟ قوم لنحكي كلمتين. بلكي مغمى عليه. بسبب رصاصة بالظهر؟ عم تمزح. خلصني. سترة واقية، من هالمسافة بتصيبه كدمة أو صدمة بسيطة. استسلمت. بوس ايدك، حاجة أوصي علي. شفت شلون طلع كذاب؟ الشابو. شكرا. لوين هلأ؟ على البيت، هو المكان الأنسب.
معكم لوين اخذيني؟ لك على مهلك انا دايخ. شوي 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 عم بتوجعني. لك انتوا شو عم بتساووا؟ خلوني امشي مشي. بدي امشي على رجلي، اتركوني خلص. انا ما بستاهل هالمعاملة هي، حرام. لو حيوان بيصير كانوا عملوني احسن من هذا الذل. وين الدواء؟ اختنقت. طيب ماشي، انا ما رح اكذب وقررت اتعاون معكم، بس خلينا نتفق من البداية مشان ما يصير في خيانة بعدين. ميكا وحدة خاينة وكذابة، غدرت فيني. تخيل انها وصتني بكل دم بارد. هذا الجسد النقي والبريء انقتل، ما عندها شي تخسره لحتى تحقق كل رغباتها. عم بيجعني ظهري، حاسس في ضربة قوية وراه، وعطشان بدي اشرب. يسلموا ايديك. خلينا بالمهم، شلون بدنا نمسكها؟ انتوا وين؟ صرنا قريبين. وافقوا على السعر؟ جماعتي ما بيفاصلوا. وين نلتقي؟ بخبرك وقت قرر. كيف بدي أعرفك؟ رح أبعت لك صورة. أوكي. شكراً، هيك الوضع أحسن بكتير. تعرف كيف نلاقيها؟ ايه، لا شو بيعرفني؟ بقصد لازم نتفق بالأول، لازم نتفق من هلأ شلون بدي انفذ أنا. شو رأيك نترك هالمخلوق بأرضه كم يوم؟ شكله بده يفكر، وبهالوقت منفكر شو نعمل فيه. لحظة! إذا باله طويل ما رح يحكي شي. 5 دقايق ورح يعترف. ما بظن. ليش بقى؟ عقله ما رح يسمح له يتعاون معنا بهالسهولة، خصوصي بهالوضع يلي هو فيه. الرهن؟ إذا أنا يلي ربحت الرهان بتغسل لي السيارة، وإذا أنت ربحت تعزميني على الغدا وقتها. اتفقنا. يعني موافق تساعدنا؟ أي طبعاً موافق، شو مو مبين علي؟ شلون نلاقيها؟ هذا المهم. بسهولة. اتفقنا لك. لا مالنا متفقين. أنا لا يمكن ساعدكم بكل شي بدون مقابل. كله جاهز، ما تضيع وقت. بدكم توعدوني بإنه تحافظوا على سلامتي، وكشاهد اعملوا لي برنامج حماية بتعرفوها لهالقصص، وبدي هوية جديدة. بالمناسبة أنا محضر اسم حلو والكنية كمان. يعني هدول الشغلات ما راح يكلفوكم كتير، صح؟ فيكم تعملوهم مجانا. وانتوا شو رح تاخدوا بالمقابل؟ رح أساعدكم كتير، وبتشوفوا مستوى ذكاء هذا الدماغ. إذا كنتم موافقين فبدي كمبيوتر ونت، والباقي هون براسي. بالمطعم الإيطالي رواق الجو. بس نوصل لقرار برجع لك. ما معنا كتير وقت. شو مشان بلاستر؟ الوضع سيء. بلاستر بيعرف شي وما رح يعترف فيه بسهولة. ميكا سلمت شخص مهم ببرلين، بعتقد انها خطوة احترازية وعم تتجهز للي بعدها. ما لازم نخاف كتير، بس لازم تعرفوا انه بهاي الملفات في معلومات عن سياستنا الخارجية. خبروه بانه قررنا نأمن له برنامج حماية الشهود، بس بشرط انه يساعدنا نقبض عليها فورا وقبل ما تبيع المعلومات. اكيد عم تدور على زبون وناطرة يلي بيدفع اكتر.
الرجل يلي بين ايديكم ممكن يقدر يساعد وكتير، وضروري يفهم شي مهم، انه ميكا مو هي الهدف الرئيسي لعمليتنا. هي البنت مانا خطيرة ومهمة مثل المعلومات اللي معها، المهم يوصلنا لإلها. هي هدية صغيرة بعتولكن اياها الشباب التقنيين يلي عنا. انا ما بفهم كتير بهي التفاصيل، بس بتوقع رفيقكن بيعرف شو يساوي فيه. هذا شو؟ هذا البرنامج شغلته ينظف كل شيء، موجود فيه الكود اللي بيشغل الفيروس المدمر. هذا الفيروس يلي رح يلاقي ويمسح كل الملفات السرية المسروقة وين ما كانت وقد ما كانت محصنة، وكمان رح يمسح كل النسخ اللي انعملت للمعلومات وين ما كانت رح يقضي عليها. طيب نحن ليش ما منفعل الفيروس من هلأ؟ هون الفكرة مكسيم، لحتى نقدر نفعل الفيروس لازم نلاقي الملف الأصلي. بالملف الأصلي موجود الكودات يلي المفروض أنه تتطابق مع الكود يلي هون، بس شلون؟ غالباً بلاستر هو الحل. وصلوا معه لصيغة على السريع لأنه ما في وقت كتير. ما معنا وقت، بدك تشتغل بسرعة. السرعة بس بتلاقوها بأفلام هوليوود. اسمعني منيح مستر بلاستر. مايسترو بلاستر. ما عندي وقت لأسمع مواعظ البلا بلا بلا. فهمت المطلوب منك؟ إيه؟ ساوي. وأنا ما عندي شي أضيفه. في موضوع مهم لازم تفهموه انتوا الاثنين. ما بقدر اشتغل اذا مو مفهوم. مجموعة هكرية العالم عندهم طلبات ولازم توفروا لي اياهم. فهمتوا علي؟ شو بدك؟ جعت بدي اكل. على فكرة نحن مثل كل الناس، بس العالم بتفكرنا مختلفين وجايين من كوكب تاني. الفرق انه نحن منتقيين. شروطنا صعبة والغريب بيناتنا بينعرف دغري. نحن ما بهمنا الحكي النظري، بهمنا الشغل العملي وبس. لا أي حاجة تضيع وقت. أول شي لازم نعمله إنه نلاقي أحد الوسطاء يلي حالياً هو أونلاين. وسطاء؟ أي نعم، حدا من المهتمين بالمعلومات. ايه، والوسيط من وين رح يجيب المصاري؟ أنا رح أقول لك. الوسيط رح يجيبهم من الزبون الأهم والأخطر يلي ما بده ينعرف اسمه. فيك تفوت لهنيك؟ أنا؟ شي أكيد. أنا من النخبة. صرت عنده. وهلأ انتوا ارتاحوا شوي. لازمكن نوم هلأ، ما في شي نساويه. حالياً بدنا ننطر لوقت اللي تتواصل ميكا مع الوسيط، وأنا بكون وقتها نايم. قديش بدنا نستنى؟ قديش الوقت؟ انت ليش ناوي ما تفهم؟ عم بشرح لكم صار لي ساعة. شو بيعرفني أنا؟ شو؟ برا كأنه حدا طالب الشرطة لهون. بدك شوف شو الوضع؟ لا، أنا بشوف الوضع. شايف شي؟ مو مبين. ولا أنا، بس متأكد إنه في حدا جوا. طيب بلكي الحارس كان غلطان. ما بظن، لأنه أكد لي. انت شو عم تعملي هون يا أنسة؟ هاي المنطقة مغلقة وممنوع التواجد فيها. مين انت؟ فرجيني بطاقتك. شايفها من قبل؟ أبدا، لا تكون مجنونة. ممكن. لك شو عم تعملي؟
نحن لازم نجهز لأنه قرب الموعد. في شي أخبار عندك؟ لسه شو؟ ما بينت. أنا ما بقدر ضل قاعد هيك وعم بستنى. الهاكر المجنون عم بيضيع لنا كل الوقت. حضرته ناوي ينطرنا كتير. مدري ليش حاسسته عم يتسلى فينا. في ببالك شي؟ لهلأ لا. إن شاء الله يهرب أحسن. وين بده يهرب؟ رسمياً اسمه مقتول، وإذا حاول يعملها رح يلاقي ميكا ناطرته، ووقتها بس لازم يهرب. مالي مأمنت له. ولا أنا. نموذج مريب. مريب وغريب. وأخيراً قديشني ذكي. شو عم يصير معك؟ الخطة نجحت. بينت؟ لك ايه؟ ميكا اونلاين عم تتواصل مع الوسيط. معناته هلأ صرت بتقدر تحدد مكانها. هاي ميكا بروفيسورة بالتخفي، مستحيل ما تكون محطاطة. حالياً المفروض نعرف مكان الوسيط، هذا الشيء اللي عم بيشتغل عليه. لحظة، الاسم؟ نينا ميديكير. كانوا عم بيتواصلوا من 5 دقايق. اتفقوا انهم يلتقوا. تحدد الزمان والمكان بكرة. 50 مليون يورو، هذا السعر اللي اتفقوا عليه. شهيتها مفتوحة على المصاري شكلها. عم حب الشغل معكن على فكرة. المهم نحن نحب، خصوصي إذا ركزت بشغلك. عم بمزح، اوعكن تصدقوا. هيك لكان على طول هيك اتفاقيات بتتم رقميا، بس أهمية الصفقة فرضت هالمرة إنهم يلتقوا شخصيا الكل. بكرة رح يجيبوا لها المصاري ولقائهم بالمدينة بدون تحديد أي مكان. شكلهم متفقين من قبل. كيف رح نعرف الوسيط؟ الهاكرز أوقات بيستخدموا حلول غبية مثل الصورة. الوسيطة بعتت صورتها لميكا مشان هديك تتعرف عليها. هي ما رح تكون لحالها، ذكرت إنها رح تكون مع حارسها الشخصي. حقها. فينا نعرف وين موجودة الوسيطة ونشوف شكلها؟ واسمها إذا بدك. شايفتيني بوضوح؟ بكل وضوح. كتير منيح. شو المنيح؟ إنك هونيك وأنا متخبية؟ لهيك عملنا طرة ونقش. المهم إنك ما تجني وتقوصي قبل بوقت، يفضل ناخدن عايشين. شو رأيك تلتهي بشغلك؟ المصاري غالباً لازم يكونوا بالسيارة. بكير شي؟ لازم يكونوا قربوا، هذا إذا بلاستر كان صادق. كأنهم جايين، خليك جاهز.
وصلنا. وينك انتي؟ ايه شايفة السيارة. اوكي عم استنى. يلا شوية وقت ومناخد المصاري. المصاري هون، فينا نمشي. أهلا وسهلا بروسيا. للأسف أنت رهن الاعتقال. عندك مين انت ومين بعتك؟ في عنا مشكلتين. الأولى إنك بمرماها، شريكتي مصوبة عليكي وجاهزة تقتلك، فكوني حذرة. والتانية إني بكره أضرب النسوان، بس الظاهر ما في عندي حل. عطول بتجنب أعلق مع النسوان لأنه دماغهم بيشتغل لك بأسلوب. شو عم تحكي؟ شكرا لأنك ما قوصتيها. شكراً إنه العملية تمت. المصاري هون، فينا نمشي. نعم. شو عندك جديد؟ الأمور تمام. في تفاصيل أكتر؟ عم نشتغل. ايه، ولوين وصلتوا؟ أنا ما عم بفهم منين جايب كل هالهدوء وأنت عم تحكي. بدي تفاصيله هلأ، بدي أعرف إذا اشتغلتوا بجدية ولا أخدين الموضوع. جماعتي عم يشتغلوا بكل جدية. خليهم يشتغلوا أكتر وبسرعة أكتر. ساعة واحدة. هذا الوقت على مسؤوليتك الشخصية. طيب، بخبركم بالمستجدات. بلاستر، أنت مكانك؟ ايه أكيد بمكاني. المهم يبين عليكي إنك ذكية. كل الهاكرز بيبين عليهم الذكاء الخارق. ملاحظة تانية، لا تدققي على اللوحة لأنه هيك بتنكشفي. ارفعي حواجبك وفوتي الشنطة من تحت الطاولة، والباقي أنا بساوي. وصلنا. خلاص ولا تسمعني صوتك. بتعرفي كيف تتصرفي؟ كل شي عم بعطيك إياه أسرار مهمة للمخابرات. يس برافو، سريعة وشطورة. ممتاز، أنا شايفك. المهم اصحك، ينتبهوا، استرخي ولا تتحركي وتركي الباقي علي. شوية وقت وميكا بتكون انتهت.
اسعى لي على حبال الوقت، وعم سلمكن ميكا بإيدي. خليها تعرف مين هو المايسترو، وإنه ما قدرت تقتله، وإنه عم بدعس على راسها لحتى يثبت لأنه هي حق نص فرنك. وهلأ أبا بعتذر ميكا، بس ما عندي خيار. باي باي. أموركن هلأ محلولة، ساووا فيها اللي بدكن إياه. كل شي على ذوقك؟ شو بكي، في شي؟ حاسة إنه في مشكلة. أوكي، إذا هيك أنا هلأ بدي أشوف المصاري، وإذا ما شفت المصاري بلغي وبتوجه لزبون جديد. فشو قلتي؟ كأنه أنتي ما بتحكي لغتنا؟ 50 مليونز. وإذا قدمت لك اقتراح تاني؟ شو فاجأتك؟ طلعتي عم تسمعيني؟ عم بسمعك ورح خبرك بهي اللحظة إنك رهن الاعتقال ميكا. آسف إني تدخلت بحديثكم، بصراحة تحمست كتير. المهم هدول إلك تمام؟ لا تتعذبي وتحاولي على الفاضي، ما رح تلاقي شي، كلهم مسح. مين؟ مصادرنا. والنسخ الكتيرة يلي عاملتها هي شلون بدكن توصلوا لها؟ عندي كتير، وهي اللعبة رح تضل تنعاد. غريب إنه ما خطر لك شخص مهم كتير، صديقك المقتول المايسترو. أنا ما متت، لساتني عايش. ليكوا وشها طلعوا، شوفوا عيونها شو عم بتقول. هذا الفيروس عم ياكل كل الملفات اللي نسختيها واحد ورا الثاني. هم طيبين كتير. هم. ميكا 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 ميكا، هي نهايتك ميكا. باي باي. مو مهم هالحكي. انتو حابين نلعب شوي قبل ما نقفل؟ أكشن. فاجأكن الوضع، طلع صعب كتير ما هيك؟ بعتقد الأحسن إني أمشي. اصحك تتحركي. شوفي، 4 مسدسات ضد 3، النتائج لصالحنا أكيد. عندك فكرة شو بدنا نعمل؟ ما عندي لهلأ غير فكرة واحدة. يلي هي؟ انسي. خلصني قول. هو حل وحيد، إذا متت أو انصبت وعك ميكا تهرب. ماكسيم! الحقيقة بسرعة، ما لازم تهرب.
انتوا استفزيتوني كتير وخليتوا عصبيتي تطلع. خسرتوني كل المصاري والمعلومات وضيعتوا لي تعبي. شو كسبتوا من اللي عملتوه؟ بدكم فوت على السجن؟ بقدر اطلع من هونيك تاني يوم. ما فيكن تخلوني محبوسة كتير. انا ميكا، عم تفهمي؟ انا ميكا. المشكلة إنك لما تهكري حسابات رفقاتك العاديين هذا إله حساب، ولما بتهكري حسابات البنوك كمان إله حساب، بس لما بترتكبي جرايم قتل فهذا إله حساب مو عادي. انتي وساكتة أزبط بكتير ميكا. قالوا نعم. خلصنا ايه، كله تحت السيطرة. ميكا انقبض عليها والملفات انحذفت. قلت لك جماعتي مهمين. لا تخاف، جماعتي بيتصرفوا. حلو كتير لا بقلك. حديث مهم ورومانسي وحلو. ما حدا وعدك بالرومانسية. أنا مضطرة أكون هون بس لأني خسرت الرهان. رجلك؟ رجلي تمام، بعد أسبوع بمشي طبيعي. شكراً على سؤالك، بيعني لي. شو اللي بيعني لك؟ سؤالك. وشو بيعني لك سؤالي؟ إنه مهم. تاكل وانت ساكت ولا لبسك الصحن؟